السلام عليكم الغزالات، نتمنى ان هذا الفيديو يلقاكم في اتم الاحوال. قبل ما نبداو البنات سجلوا عندكم الفيديو، غتحتاجوه بزاف، le partage le maximum، القليب و les commentaires. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم المشتريات ديالي مترو، وفي نفس الوقت غنجاوبكم على مجموعة ديال الاسئلة والثمن اللي كناخذ به والحوايج اللي كناخذهم. هنا بالنسبة للسكر البنات كناخذ هاد المترو شيف الكبيرة، راه فيها 10 كيلو. هذه بالنسبة ليا كتخرجني مزيان وزويونه بزاف، لا بالنسبة للعسل لا بالنسبة يعني مجرباها بزاف د المرات، qualité ديالها مزيانه. هذا هنا le sucre glace اللي كنت شاركته معكم البنات قبل، هذا هو اللي كناخذو. كذلك غادي نوريكم حتى واحد النوعية ديال la farine وحده اخرى، انا خديت فرونسين هي اللي كنخدم بها، ولكن نوعية واحدة اخرى حتى هي النوعية ديالها خطيرة البنات، بالنسبة للبنات اللي باغيين يجربوها، والثمن ديالها ارخص من فرونسين. هي هذه البنات مترو شيف، la qualité ديالها واعرة، farine de blé T45 حتى هي كناخذها بعض المرات، ولكن من اكثر هي علاش كتعجبني فرونسي لحقاش فيها الكيلو واجد، يعني غير كنشدو كنحلو. بالنسبة للسيدات هذه كذلك حتى هي باش انك تعبري وصافي، ولكن la qualité ديالها على الضمانات ديالي، راكم عارفين انا من نشارك معكم شي حاجة كنعطيها لكم نيشان. كاين هاد le sucre البنات حتى هو زويون بزاف وعجبني في العسل ديالو زويون. هذا واش هو فيه 25 كيلو بالنسبة للسيدات اللي كيخدموا des quantités كبار، بالنسبة لبا على حساب الشبع. فين تقدري تلقاي هادوك les sauces، surtout هاد la sauce ديال الكراميل. هنا البنات كيكون في ال rayon ديال ال pâtisserie، كيكون فيه كلشي les sauces، اي حاجة قلبتي عليها كاين. حتى le caramel اللي هو خفيف حتى هو كتلقاه، اللي كيندار فوق les glaces اولا تنداره الفوق شي حاجة هكا باش décorer كيكون فيه. كاين كذلك البنات اي حاجة اللي هي les pépites de chocolat، كيكون les noisettes، كيكون اي حاجة بغيتيها كتلقايها في هذا ال rayon البنات، راه كلشي عندهم. كاين اثمنه اللي هي مناسبه، كاين اثمنه اللي هي شوية غاليه، يعني دائما كتكوني تحاولي انك ت comparer الاثمنه ديالك. عندهم الجلجلان حتى هو زوين، ولكن الا لقيتيه، انا الجلجلان كنشريه حقيقة كنشريه من هنايا، من غير الا لقيتو شي بلاصة واحدة اخرى solde، اما كناخذو من هنا كيتقام لك ناقص بزاف على الكارفور او لا Auchan ولا اللي كيكون قابصه ب 250 غرام كتكون بالثمن. هذه راه كيلو كتندار ب 8 اورو. هنا البنات كاين بزاف ديال الحوايج، كاين هاد بزاف مهم بزاف بزاف اي حاجة. هنا راه كيدير ال pavot bleu كيدير 12 اورو 80 الكيلو وزويون ونقي. هذا رانا واخدته من هنايا، عندهم qualité ديالو زويونه ونقي، ما تحتاجي فيه حتى شي حاجة. la poudre d'amande، la poudre de noisette، la poudre ديال ال pistache، ال pistache concassée، اللوز concassé، كلشي كتلقايو هنايا والثمن ديالو moins cher على برا. بالنسبة للوز انا كناخذ هاد البودر كيندار تقريبا 10 اورو الكيلو. بالنسبة تاخديها على برا راه تاخدي 250 غرام كتاخديها غالية بزاف، اولا تاخدي 500 غرام كتاخديها غالية. même des fois كنلقاه في بلايص واحد اخرين اللي كيكون solde، mais كنطلع الحساب كنلقاهم بانه من الاحسن اللي عندها la carte اولا تقدر تمشي مع شي واحد اللي عنده la carte، من احسن هاد الحوايج تاخديهم من هنايا. غنوريكم كذلك البنات الشوكولا. ما تنساونيش عافاكم le partage ديال الفيديو، شحال ما partagيتو الفيديو شحال ما شجعتوني انني نعاون نشارك معكم فيديوهات. الشوكولا البنات اللي كيخدموا بزاف الشوكولا، انا كناخذ هاد الشوكولا زويونه بزاف، كاين فيها 50%، كاين فيها 60%، كاين فيها 72% ديال le beurre de cacao. Qualité ديالها زويونه بزاف، كنخدم بها، هي اللي كنخدم بها. لا بالنسبة من غير الاخرى اللي وريتها لكم les tablettes ديال كارفور حتى ديال Auchan حتى هي كنخدم بها، ولكن ملي كتكون عندي طلبية اللي كنخدم بزاف بالشوكولا هذه راه كتقام لي رخص على الاخرى، لقاش غادي تاخدي 5 كيلو، هذه راه فيها 5 كيلو. انا هاد الفيديو راه فيه بالنسبة للسيدات اللي غادي يخدموا une quantité، ماشي بالنسبة للسيدات اللي غادي يخدموا quantité قليله ولا، يعني بالنسبة لهذه 5 كيلو راه ما تقدري. انا شي مرات راه كنت كناخذ le sachet الكبير ديال 10 كيلو، راه تلقاو كاع لتحت، كيتقام لي عاوتاني رخص على هذا ديال 5 كيلو. ميترو الحاجة اللي فيه زويونه انك الا كنتي عندك une quantité شحال ما كانت la quantité زايدة شحال ما كان ناقص الثمن. حتى بالنسبة لهاد الشوكولا الا خديتي وحده كيتقام لك بواحد الثمن، خديتي ثلاثة كيتقام لك بثمن واحد اخر. donc انا هنا خديت chocolat les 50% le beurre de cacao، خديت وحده اخرى اللي 72% beurre de cacao، خديت هذا le caramel، خديت زوج ديال les paquets ديال la farine، وخديت كذلك البنات هاد les confitures. راه عندهم بزاف، الا كان عندكم هكا شي سواغي ولا شي فطور plutôt brunch اللي كديروهم هكا كيجيو زويونين. خديت زوج، وحده ديال ال fraise وحده ديال هذه ديال المشماش. وخديت كذلك الزبدة اللي هي صغيرة البنات. الزبدة كتلقاوها في البلاصة اللي كاين الفريغو، كتلقاوها هكا في des boîtes، راه ما كتبان لكمش، تلقاوها هكا des boîtes، راه كدير 10 اورو 80 تقريبا، واحد 11 اورو وصرف، لحقاش هذيك راه hors TTC، يعني ضروري كتزيدي ال TVA. كاين هذه président كذلك. كاين مهم مجموعة ديال الاشكال ومجموعة ديال الاثمنه، وكل واحد كياخذ على حساب le choix ديالو، على حساب شنو درتي مع السيده. donc البنات، انا هادو كذلك غادي نشارك معكم هاد الغرافي ديال الحريره اللي سولتوني عليهم بزاف وكنت شاركتهم معكم قبل. كاين هاد الصغار البنات، تقدري ديري فيهم حتى ال dessert، يعني salade de dessert كتجي فيهم خطيره. فيها واحد هاد العبار، حاولوا تسكرينيو البنات، راه فيها 50 pots، دير شي 3 اورو 28، ماشي غالية بزاف. وكاين المغلقات ديالهم اللي هما transparents، حتى هما كيديروا 3 اورو، يعني تقام لك مزيانه 50 في 50، يعني 50 قابسه كتقام لك ب 6 اورو بها بالمغلقه ديالها. هادو هما البنات اللي تستعمليهم الحريره للشخص الواحد، ولكن ما كتعمريهاش بزاف، هي هذه. وكاين واحد اخرين اللي خديتهم انا، عندي الحريره بالنسبة لواحد البيفي، خديت العبار اللي هو متوسط. voilà البنات، هذه هي اللي خديتها انا، فيها 240 مليلتر، ولكن ما كتعمرش بزاف، كيكون الحجم ديالها مزيان يعني متوسط. كذلك خديت البنات هاد le chocolat blanc، حتى هي كنخدم فيها 5 كيلو، غزاله البنات. بالنسبة للبنات، انا دائما كنقول لكم هذه بالنسبة لوحده عندها des commandes كبار، soit les tartes بزاف، soit هادوك les cupcakes، او les magnums، او les sucettes ولا. المهم هذه كتنفعك بزاف، la qualité ديالها غزاله بزاف، واحد المذاق عندها خطير. بالنسبة للبنات اللي كيخدموا des quantités صغار، من الاحسن تشريو هذيك ديال Auchan، حتى هي راه زويونه، حتى هي كنخدم بها ملي كتكون عندي غير commande اللي هي قليله. انا في مترو ما وريتها لكمش parce que ما لقيتهاش عندهم، هذا مترو اللي حدايا هو شوية صغير، مشيت لواحد اخر اللي Plan de Campagne هو اللي جبت منه ال chocolat ال blanc. donc يعني كنحاول انني دائما نشارك معكم كلشي. انا نوريها لكم من غادي نحلها، انا ما بغاتش تحلي، غادي نحلها نقلعها نحط التليفون ونحلها باش تشوفوا كي دايرة لداخل. فيها 5 كيلو البنات، الثمن ديالها شوية زاد par rapport اللي كان قبل، زادوا فيها في الثمن، mais la qualité ديالها مزيانه. من الاحسن انني ناخذ هذه، عندي حوايج بزاف. يلا البنات، ما تنساونيش عافاكم ب le partage، كيف ما كندير انا معكم مجهود، حاولوا انكم حتى نتوما تبارطاجيو الفيديو، تسجلوا عندكم القليبات و les commentaires، واي حاجة بغيتوني ننزلها خلوها لي عافاكم في التعاليق. انا دائما معكم ودائما نشارك معكم اي حاجة بغيتوها.